لابليكاسيون كين ماستر كناخدوها من بلاي ستور. اذا بلاي ستور كنديرو في ريشيرش كين ماستر، كتعطيني هاد ليكون. انا ديجا عندي في البورطابل، اما كندير اوفرير اولا كنرجع معكم من البدايه بحال نتوما راه ولات انستالي عندكم في البورطابل. صافي كنكليكي هكا. اذا كناخذوا نوفيل باج، صفحه جديده، كيجوني 3 الاختيارات. كناخذ هذا 16/9. عندي ممكن ناخذ شي حاجه من لي ميديا اولا كناخذ من لي زاريير بلون اللي كيقترحوا علينا التطبيق ديال كين ماستر. مثلا ناخذ هاد لا كولور فير، كنفاليدي فاليداسيون. هنا كنصحكم انكم هذه انفو تاخذوها مددوها واحد شويه باش تلقاو ليسباس فين نشتغلوا. عندنا هنا هاد الدائره هي لوتي دو طرافاي ديال كين ماستر، يعني الاغلبيه ديال لي زوتي مجموعين هنا. نبداو بهذه كوش طبقات. اول حاجه كنفكروا فيها هي نكتبوا لو تكست ديالنا. غنكتب مثلا لو مو بونجور عربيه او فرنسيه. غيجيني صغير ولكن ممكن نمددو بهذا الفلاش اللي لتحت، ولا نغير له مثلا ندورو بحال هكا. اللون كنغيرو بهذا المربع، مثلا ناخذ هذا اللون. الكتابه، طريقه الكتابه مثلا انا بغيت نكتب بهذه الطريقه، كنغير على حسب الاختيار اللي بغيت. الا نسيت مثلا شي حاجه وبغيت ندير اون موديفيكاسيون بلا ما نمسح لو مو ديالي، كنمشي لهذا الكلافي اون هذا. انا مثلا ما بغيت هاد لا لتر بي، عاد تفكرت انها خصها تكون ماجيسكول مثلا. صافي كنكليكي في ماجيسكول، ها هي. هنا قديت لو مو ديالي، يعني درت الموديفيكاسيون اللي بغيت. صافي من بعد كناخذ مثلا لو كونتور، نبغي نغير لو كونتور. ها هو درت لو كونتور نوار. شوفوا لو كونتور باش كيتزاد، شفتوا انا كنقص لحد اللي يكون معقول. هو لو كونتور انا ماشي اختياري، وانما هو باغ ديفو كاين هنا بلو نوار. ممكن ان يكون هنا لو جون اللي يعجبكم، يعني كيبقى لينا الاختيار. نرجع لو نوار لان جاي افضل مع الاحمر. كنفاليدي الاختيار ديالي دائما حتى كندير هذا الاطار هذا، عاد كيكونوا هاد التغييرات اللي بغيت. غيرت في الكونتور. نشوفوا لومبر مثلا هو واحد الظل. شفتوا الظل اللي ولا في الكتابه؟ انا غنزيد فيه الظل باش يبان. شفتوا انا نقص منه تيوصل حد معقول. اذا هذا هو لومبر. نشوفوا لونطري، لانيماسيون دونطري، يعني كيفاش غادي تدخل هاد لو مو بونجور، كيفاش غادي يدخل انيماسيون دونطري. واش على شكل فوندو، بوب، غليسي فيغ لا دروات، غليسي فيغ لا غوش. اختيارات كثيره، جربوهم واللي عجباتكم ديروها. انا كتعجبني لتر باغ لتر، كنحس بداك لو مو كيدخل هكذا لتر باغ لتر، كتسهل حتى القراءه ديالو. كنفاليدي اختياري. نشوفوا مثلا انيماسيون دو سورتي. حتى هي اختيارات بحال شكل انيماسيون دونطري. مثلا تورني او سونس هكذا. يعني شوفوا هاد لو مو ديالي انا غندير تجربه. شفتوا هاد المثلثات؟ شوفوا لو مو كيفاش غادي يكون لونطري لتر باغ لتر. شوفوا السورتي كيفاش غتكون هكذا. كتلاحظوا بان ما بقاش لو مو بونجور مكتوب. علاش؟ لانني انا ما مددتش هاد لا بوند جون، هاد لا بوند الصفراء نمددها باش يبقى عندي لو مو في هاد الوقت كامل. بغيت نقص كنقص انا على حساب داكشي اللي انا بغيت. اللي كيفرض عليا الطول، انا الصراحه بطريقه خدمتي اللي كيفرض عليا الطول هو الاوديو اللي انا غادي ندير من بعد. على قد الكلام ديالي بغيتو يكون في ديك لاباج، على قد الطول ديال لاغيير بلون والكلمات اللي بغيتهم يبقاو في لاباج. هذا بالنسبه للكريتور. اون فوا سالينا مثلا الكتابه، يعني رضينا على لا ميزون باج ديالنا، كنمشيو نشوفوا الصوت. عندي جوج الاختيارات، اما كيكون اوديو جاهز كنكليكي على اوديو وكناخذ اللي بغيت، كندير بلس وكنرجع، اولا كنسجل الصوت مباشره. التسجيل ديال الصوت كيكون من هنا. انا يمكن الا سجلت الصوت يمكن ما غاديش يتسمع، ولكن غادي تسمع في من بعد. انا
الوغ انا دابا وقف، انا غادي نشوف، انا غنحيد واحد الكيت عندي revoir ولا غادي نشوفو من هنا. Attendez. Bonjour chers élèves, la leçon d'aujourd'hui est l'imparfait, la terminaison de l'imparfait. شفتوا من بعد نقدر هاد الصوت نكليكي فيه هكا ونحولو شويه لان كيجيني بعيد، انا جاني بحال بعيد شويه كنديبلاصي. شفتوا هو غادي يجيني الصوت من البدايه. هذا بالنسبه يعني الصفحه الاولى. نقدر ندير الصفحه الثانيه باش كنضيفها بهاد ميديا، يعني بحال كندير داك لو طرافاي اللي درت من الاول، ونختار نفس اللون ونكتب فيه حتى هو، وندير فيه الاوديو اللي بغيت الى اخره. هذاك لو باساج من الصفحه الاولى للصفحه الثانيه كي سي اون ترانزيسيون، واحد الانتقال. داك الانتقال اللي بغيت نديرو بواحد الشكل، مثلا نبدل كنكليكي في بلس، طون بلس كيجوني هاد لي زيفي دو ترانزيسيون. مثلا غادي تشوف واحد الاختيار راه كنشوفوه بزاف في لي فيديو، واحد الريدو روج. شفتوه؟ انا غنجربو دابا، ها هو انا نخليه. شوفوا رجعت شويه، انا غندير الفيديو. شفتوا؟ اذا عندي بزاف ديال لي زيفي دو ترانزيسيون، نقدر نجرب اللي بغيت. مثلا انا هنا ودرت كتبت شي حاجه وغيرت رايي، مثلا انا كتبت نابورت كوا، غيرت رايي وبغيت نمسحها. عندي الاختيار، شفتوا هاد لابونط الصفراء، اما نكليكي في هاد العلامه هيا مسحاتها في مره، اولا عندي هاد واحد السهم كيبان سهم دائري فوق بحال كيمسح كي انولي اي حاجه درتها، اخر حاجه كي انوليها، ولا كليكيتي في دو فوا كي انولي هي واللي قبل منها اي انسي دو سويت. هذا بالنسبه للعمل ديالنا، رضينا عليه، شفناه من الاول حتى الاخر. صافي حنا يعني غادي نديروا ليه مرحله اخيره وهي التصدير، سي ليكسبورطاسيون. كاين واحد السهم طالع هكذا الفوق على اليمين، هكذا كنكليكي فيه اكسبورتي، كتشوف واحد السهم، واحد العلامه حمراء، اكسبورطاسيون دو بروجي اون كور.